المرأة الصحراوية المندمجة للصحراء. عايد تعدل الاتباخ الصحراوية، تعدل مسائل الصحراويات كاملة، أصل مسائلها كاملة، لا المسائل الطبيعيات إن شاء الله. هذا اللي هنا اللي بادين فيه بعض درك الزرع والمسائل كاملات كاع راهم دوكم ما صورتهم شفتهم ان شاء الله كاملات على حالهم اللي طبيعيات. هذا الزرع عايد كانت الناس بكري تحرسوا منين تجي السحاب، والبداية تجي السحاب ويجي المطار الأرض، يمشوا الرجال يبوهوا ويجبروا الأرض فايضة ويمشوا يدوا أكوابيرهم يدوا جمالهم يدوا الزريعة ويحرسوا وينبت الزرع ما إن شاء الله ويحصدوه ويدرسوه يرفدوه في الغراير ويدوه لفرقانهم وخيامهم. وإذا كان الناس طبيعي شي تاكلوا الحمد لله وتعملوا الناس شي طبيعي عايد. جمعية مقانين فيها جهة الصحراوية كاملة، جينا الغنم رايحة نحلبوها ونروبوها ونديروها في الشكوى ونخضوها ونطروا زبدتها، وبعد زبدتها نديروها الشكوى. الناس تكون هاي الصلة، تكون الصلة من راس من الغنم نذبحوه ونعقبوا نبركوه لين يفوت، ونعقبوا نتفوه ونجيبوا للدباع ندبغوه مزيان ونعودوا نتباركوا معاه نصلحوه نوصلوه مزيان ونعودوا نخضوا فيه. شوفوا التراث انصان فيه ذاك متان ما هو طي النسيان، ذاك راعي ذاك راعي ذاك راعي ذاك راعي.